السلام عليكم. هذا الفيديو راح نديرو على la console تاع الميديا nav، la console centrale هذه. donc كيفاش نحوها، اللي حاب يبغي حاب ينحي الميديا nav، اللي يحب كاش ما يبريكولي ولا حاجه. donc la technique تاعها كيفاش نقراها، هما فيها des crochets، donc فيها ربعة تاع les crochets ولا خمسة بلاستيك في الكوانات. donc تنقر الاولى، دير يديك هنايا مرة هنايا في ال coin هذا الاول، تجبد الاولى، الزوجة هنا، الرابعة تجي وحدها هكا. voilà، attention la fiche تاع ال commande تاع ال climatiseur ديبرونشيها، هاوليك ها هنايا. voilà، كاين اللي تخسر له هذه la commande تاع ال climatiseur، كاين اللي تخسر له البوطونات تاعهم كاع، يعاود يبدلها. فيها ربعة تاع البولونات، نحيها وتجيب وحدة جديدة وركبها. voilà، هذه هي. وهنايا عندكم الميديا nav، فيه ربعة تاع البولونات، ربعة تاع les vis، ديفيسيهم، اجبد الميديا nav تاعك، نحي الاخرين les fiches كاش ما الاخر، وعاود رجع كيما كان الحال. والسلام عليكم ورحمة الله.